بيني وبينك. سفيان واسيا قالوا انهم يتعرفوا مليح مليح. اسيا راهي واثقة من نفسها انها رايحة تربح، بصح سفيان عنده حكاية واحدة اخرى. هيا نشوفوا كيف كيف. هاي بلاصتي بوفر. سفيان. ça va شوية؟ واش راك؟ ça va لاباس؟ لا الحمد لله، وانت؟ ça va الله يخليك. وين تعرفوا؟ راك معاها؟ اه. اه d'accord. انا حسباني شوف قلت بالك جيت برك على بالك بلي راني هنا. واش رايك؟ دقيقة برك معليش. واش راك سفيان؟ ça va لاباس؟ دار كاع بخير؟ واش راك داير فيها؟ انا ما تشوفي كنا جايين نروح باغازا. شفنا اه. ça va شوية؟ ça va ça va الله يهنيك، راك حطها ديما كالعادة. والله البارح كنت في بالي سفيان، والله عيطت لك غير كيما قلت لي نعاود لك ما خرجتيش l'appel تاعك. ما كاش منها. الله العظيم. معليش على بالك، معليش تبادلوا بلايص، je préfère تجي منا باش ايه قابلني منا هي ايه normal يبدلوا برك بلايص. معليش ça va انت؟ ça va الله يهنيك. لا الحمد لله. bon كيما فهمتك هاد l'émission اللي حنديروها لا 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 برك نفهمهم c'est bon OK ومن بعد تيكا نقصرو. اه نوليو بدلو. حفيظة ما تزيدش تبدلي لهم les places OK؟ معليش c'est bon. تبداي الكاميرا تاعك تفهميهم le jeu وتولي الكاميرا تاعك ومن بعد نقصرو مرة عليك. 1 2 3 اكسيون. تحياتنا مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في عدد جديد من حصة شارك واربح. كما عودناكم كل مرة اليوم راهم معنا اثنين اللي راح نشوفوا إذا كانوا يتعرفوا بزاف ولا يتعرفوا شوية. اليوم راهم معنا سفيان والأنسة آسيا. مرحبا بكم. يسلمك. كما فهمناكم هذه الحصة راح تشاركوا في مسابقة، وهذه المسابقة راح نطرح لكم 4 أسئلة واللي تجاوبوا عليها اذا كانت متوافقة الأجوبة تاعكم يعني صحيحة راح تاخذوا يعني تدوا هدية معنا. OK. بصح يعني في هذا الإطار pardon على بالك والله مانيش مأمنة بلي صافي قابلني معليش نكملوا برك عادي والله ما كنتش نستنى فيها. لا معليش نكمل برك هديه باش يخرج هو ونكمل مع oui. كما عودناكم مشاهدينا راح نكملوا معاهم المسابقة وراح يتفضل سفيان برا هذه باش نهضر مع الانسة ومن بعد هذيك تعاود ترجع ونسقسوا. OK كوبي هنايا تهلاو فيه ها l'équipe تهلاو فيه. ليلى قلتي لي اسيا. OK اسيا كيما قلت لك bon راح نطرح لك 4 اسئلة وتجاوبيني عليهم ونشوف اذا تعرفيه مليح ولا ما تعرفيهش مليح. OK واش يحب ياكل سفيان؟ رشته. رشته. هو اللي قال لك ياكل رشته؟ يحبها بزاف. يحبها بزاف. معليش انا ما نعرفوش ياكل رشته معليش. تختوخه لا لا نسيت هادو ما تختوخه رشته ما يحبش طعام. صح يحب رشته وتختوخه يحبهم بزاف. تختوخه على بالي بلي ياكل تختوخه. bon لهنا راح انا نشوفوا اذا كنتي تعرفيه مليح ولا لا لا. زيد واش يحب وين يحب ي voyager سفيان؟ البلدان اللي يحبهم. هادي je sais pas. Je sais pas يحب ي voyager. صافي ما على بالكش وين الانسان اللي راكي معاه ما على بالكش وين يحب. ما قصرناش على ال voyage. Mais normalement تقصري معاه تعرفيه bien. معليش معليش. واش بالله واش يحب la musique اللي يحب يسمعها؟ سفيان الراي. ما يحبش قناوي؟ يسمع غير الراي. معليش يسمع. و la couleur اللي يحبها؟ Blanc. Blanc. ما تعرفيهش مليحة. على حسب واش نشوفو يلبس بزاف ال blanc هذا واش نعرف. Mais مش هو يلبس الغوج يلبس يحب الغوج على بالي. ال blanc يحب كلش. يلبس. قلتي la couleur، قلتيش les couleurs. mais non، قلت لك mais ما عطيتينيش حتاني وحده اللي من اللي يحبها. انا ما صافي. نسقساش. معليش، راكم هنا انا على بالك اللعبة هذه تاعنا، احنا نشوفوا الواحد، نشوفوا المراة اذا تعرف هذاك الانسان اللي راهي معاه. شغل انتيا ما راكي تعرفي حتى حاجة فيه. نقول لك قادرة انا نعرفو اكثر منك. انت تعرفي قبلي، ماشي كيف كيف. ايه، بصح ما نسقساش نقول واش la couleur تحب. C'est pas تسقسي واش يحب، على حسب واش يلبس نعرف واش يحب. معليش. الغوج يحب. دوكا نعاودو نولوا لسفيان يدخل. C'est bon، c'est bon، دخل سفيان، دخل سفيان. خلينا les questions باش مكتوبوا لك ما تقوليهمش. D'accord سفيان. شوية. سفيان، انا كنت مع انسه ليلى وهضرنا على les questions اللي قلناهم. نقراهم لك انايا. اه، ونشوف بلي ما تعرفكش كيما نعرفك انا. هكا. ها معليش، راح ن poser لك انا les questions ونروحو ون confirmer و اذا كانت هي تعرفك bien ولا واحد اخرين يعرفوك bien. كيفاش؟ راح ن poser لك les questions اللي قلتهم لها ونشوف اذا ت répondi كيما قالت ولا. اه، راهي. Bon، واش تحب تاكل سفيان؟ الماكلة اللي تحبها؟ رشته. رشته، راك جبتها. اوه. هاي قالت رشته، هاي تعرف حاجة فيك. معليش، واش تحب تسمع موسيقى؟ قناوي هكا bien. ال style ديالك قناوي. هذيك هي، انا قلت هي. قناوي. نعرفك تحب القعدات تاع القناوي. جبتهم في تجمالة. مازال تحب تروح لوهران و مازال. مازال؟ لا، مازال. ايامات وهران. لا، عليها ما. و la couleur اللي تحبها؟ الغوج. قلت لك ما تعرفيش عليه. واش تسقسي واش يحب la couleur؟ ما سقسيتوش، حبا يلبس بزاف blanc. Mais لازم تسقسيه، واحد راكي تعرفيه ما تسقسيش، ما تعرفيش واش يحب واش ما يحبش؟ شوفوا، ما يلبسش بزاف الغوج. انا على حسب واش يلبس نعرف واش يحب. عبالي يحب blanc parce que يلبس بزاف blanc، هذا ما كان. ايه، mais سقسيه، هما عندك problème وكان تسقسيه واش يحب يلبس، واش يحب ياكل، واش. إيه، وشنو بالعقل، ماشي تمثل نسقسيه كاع. جاب لي ربي لازم هو يعلمك كيفاش تلبسي ولا يخصك واحد يعلمك كيفاش تلبسي وكيفاش تاكلي. Attention، كاين هاد la question. اه. هذه كتبناها لك. Non، رانا برك نقصروا بيناتنا. ما تكسريش، كسره وخلاص. OK، خليك واش راني كاتب. D'accord. Attention، كملوا، action. OK، قلنا وهران تحب، مازالك تروح لوهران؟ لا، مازال. وواش راك داير مع في حياتك، في الخدمة ديالك، في القرايه؟ Bon. انا مع القرايه. معليش، اسمحوا لي l'équipe، معليش تخرج هي دقيقة نهضر معاه برك انا وياه دقيقه. سمحوا لي دقيقه، عندي هضره معاه، هي تخرج. تقلقتي؟ ايش تقول حاجة مسكين هذا؟ Un jeu هذا ما يعرفها ما تعرفوا ما والو. اي جات، اي جات، اي جات، اي جات، اي جات عندك، جيبيها. هذاك واش قالت لي كيفاش تعرف فيه؟ قالت لي غير دخلتي قلتي تعطى ليلى. اسيا، عييتيني، على بالك بال talon رايحة نجري موراك وما حكمتكش. يعطيكم الصحة ليلى، يعطي اسيا، يعطيك الصحة. وكيفاش حسيتي وانا نهبل فيك هكذاك؟ غرتي عليه؟ باينة بلي. اه، واش تقولي له؟ واش تقولي للمشاهد اللي راهو يشاهد فيك؟ لازمش يخدعها، هذا معك. نعم. لازمش يخدعها. ودكا ربحتي معنا ال cadeau هذا، وراح سفيان هو اللي يعطيهولك. ما شاء الله عليكم، انا راني واثقة من نفسي انكم رايحين تكونوا couple هايل، وربي يكملكم ويزين سعدكم ان شاء الله.